أتتكفف الناس حاجتك وتشكو لهم همك وتطرح لهم غمك، والله جل وعلا ينزل كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر نزولا يليق بجلاله، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. فهل أدركت نفسك يا ذا الحاجة الملهوف؟ أتدع من لا يغلق بابه إلى من لا يفتح بابه؟ أتتكفف الناس حاجتك وتشكو لهم همك وتطرح لهم غمك، والله جل وعلا ينزل كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر نزولا يليق بجلاله، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له.